أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تختی نمبر 9 کامشک ثابر ثوبا و پیش بورا دو زبرا ثبورا وكفا ثبورا را زبر سين و پیش سولان دو جيل رسول وكفا رسول شين پیشو ها و پیشو دال دو پیش دن شهود وكفا شهود قاف پیش قوعين و پیش عودال دو پیش دن قعود وكفا قعود و پیشو جيم و پیش جودال دو هادو پیشون وجوه وكفا وجوه أمزة جب آثايا ذي ثيم دو جيم أثيم وكفا أثيم أمزة جب آلام يا جيلي ميم دو جيم أليم وكفا أليم با جب باصاد يا جي صيرا دو جبرا بصيرا وكفا بصير بصيرا خازب خابايا جيبي رادو بيش خبير وكفا خبير راجب راحايا جيحي قالدو جيق رحيق وكفا رحيق شين زبا شاهايا جيهي دالدو بيشدن شهيد وكفا شهيد عين زبا عضايا جيظيم دو بشم عظيم وكفا عظيم قا زبا قارايا جيدي بادو زببا قريبا وكفا قريب كاف زبا كارايا جيري من دو جيم كريم وكفا كريم من زبا ماجيم يا جيجي دالدو بيشدن مجيد وكفا مجيد ميم بيشمو حيا جحيط ضادو بيشت محيط وكفا محيط صدق الله العظيم.